حلقة النهاردة قنبلة للنموذج الكروي. التجربة دي اتعملت لمحاولة إثبات الأثير وحساب سرعة الأرض، لكن للأسف التجربة كانت محبطة جدا لأنها أثبتت بما لا يدع مجال للشك عدم وجود الأثير وإن سرعة الأرض صفر. في الأول هنقول شوية مبادئ المفروض إنك تكون عارفها، وبعدها هنشرح التجربة، وفي الآخر هنقول نتيجة التجربة وإزاي أثبتت إن الأرض ثابتة لا تتحرك. بس يا ريت على ما تسمع الانترو تكون عملت اشتراك في القناة وضغطت على زر اللايك، ونقول يلا بينا. بسم الله. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم. معاكم عبد الرحمن شريف، حلقة جديدة من حلقات فاتيولوجي. أكيد كلنا عارفين إن سرعة الضوء ثابتة لا تتغير، والكلام ده تم إثباته سنة 1676. الضوء مكون من فوتونات لا يمكن تعجيلها، أي لا يمكن زيادة سرعتها، وكمان الضوء أو الفوتونات لا تتأثر بالمجال المغناطيسي، وأيضا لا يتأثر بسرعة الأجسام المحيطة به أو سرعة المصدر. طب الكلام ده فايدته ايه؟ اول حاجة لازم نقولها، الضوء لا يتأثر بالمجال المغناطيسي، يعني مش هيتأثر خالص بالمجال المغناطيسي للأرض. تاني حاجة، الضوء لا يتأثر بحركة الأجسام ولا يتأثر بسرعة المصدر، لذلك الضوء يعتبر مرجع لأنه لن يتأثر بدوران الأرض، ده لو كانت بتدور. أظن دي من خصائص الضوء، والخاصيتين دول كلنا متفقين عليها من كان يؤمن بالنموذج الكروي أو النموذج المسطح. نيجي بقى للتجربة. زمان في سنة 1886 ميكلسون ومورلي بدأوا تجاربهم على الضوء، وهنا عاوزين نشرح أثر التجربة سريعا عشان تبقى فاهم التجربة مفادها ايه. لو في غرفة طولها وعرضها زي بعض وفي سباق بين توم اند جيري، بس في حاجة مهمة جدا لازم تاخد بالك منها، الاتنين سرعتهم ثابتة متساوية. من المفترض ان هم لو عملوا سباق مستحيل حد يفوز على التاني لسببين. السبب الاول لان السرعة واحدة، السبب التاني لان المسافة اللي بيقطعوها واحدة، وخد بالك من المسافة واحدة دي، وكمان السرعة واحدة، وده لانه مهم جدا في التجربة. لو افترضنا ان الغرفة متحركة وفي حاجة اسمها الاثير، هيتولد هنا تيار اسمه تيار الاثير، والمفروض ان هو يأثر على سرعة الضوء لانها تتحرك في الاتجاه المعاكس. واذا لم يتولد الأثير، يعني لو الأثير مش موجود، من المفترض بما ان الغرفة متحركة فالمسافة اللي الضوء هيقطعها هتكون متغيرة، لذلك سيقطع اللي بيتحرك عكس حركة الغرفة مسافة أقل، فالمفروض إنه يصل أولا ويفوز. حبايبنا بقى مورلي وميكلسون عملوا التجربة بنفس المبدأ ده، وقالوا بما إن الأرض تتحرك حول الشمس بسرعة 30 كيلومتر في الثانية، والمفروض نتيجة حركتها في الأثير فيتولد تيار أثيري في الاتجاه المعاكس. وبالفعل عملوا التجربة كالآتي: اتجاه دورانها من اليمين إلى اليسار، واتجاه الأثير في الاتجاه المعاكس. وهنا هنحط مرايتين طبعا في خلال مساحة تكون أضلاعها متساوية، وهنحط مرايتين في المربع ده، في المنتصف مرآة نصف عاكسة، وهنا بنوجه شعاع نقي. نقي دي يعني ليه طول موجي واحد، أو بمعنى أسهل ممكن نقدر نقول عليه ليزر. المهم إن هو لون واحد عشان يكون ضوء نقي. لما الليزر يسقط على المرآة النصف عاكسة هينقسم لجزئين، الشعاعين دول متساويين في الطول الموجي وفي التردد وفي الاتجاه. الشعاع الأول هيظل في مساره المستقيم، والآخر هينعكس بزاوية 90 درجة بسبب ميل المرآة الموجودة في المنتصف. المفروض إن الشعاعين ليهم نفس السرعة، والمفروض كمان هيقطعوا نفس المسافة إذا كانت الأرض ثابت، لكن لأن الأرض متحركة المفروض المسافة اللي هيقطعها الشعاع المستقيم تكون أكبر لأنه بيتحرك في نفس اتجاه حركة الأرض. أما مسافة الشعاع المنعكس عموديا تظل ثابتة لأنه يتحرك حركة عمودية على اتجاه حركة الأرض. قلنا الضوء لا يتأثر بحركة الأرض، طب إزاي هيقطع مسافة أكبر؟ هقولك ببساطة، لأن المرآة هي اللي هتتأثر بحركة الأرض وهتتحرك مبتعدة عن مسار الضوء، لأن طالما الأرض بتتحرك المرآة كمان هتتحرك بنفس اتجاهها. يعني بمجرد انطلاق شعاع الضوء من المصدر من المفترض أن المرآة بالنسبة للضوء تكون بتبتعد عنه في اتجاه حركة الأرض، لأنهم ماشيين على نفس المسار والاتجاه.
طبعا كان في افتراض في التجربة، وهو وجود الأثير. زي ما قلنا في بداية الحلقة إن هم كانوا بيحاولوا يثبتوا وجود الأثير عن طريق رصد أثره ويحسبوا سرعة الأرض بدقة متناهية. وهنا النتيجة المفروض تكون كالآتي: لو الأثير موجود هيأثر على سرعة الضوء، ولو مش موجود مش هيأثر على سرعة الضوء. ولكن خد بالك، في كل الأحوال إذا كان الأثير موجود أو غير موجود المفروض نأخذ في حسباننا دوران الأرض وابتعاد المرآة عن مسار الضوء اللي في اتجاه دوران الأرض، لأن ده ببساطة هيخلي الضوء بتاعنا أو الشعاع اللي احنا أطلقناه يقطع مسافة أكبر من الشعاع المنعكس عموديا. والمفروض ان احنا في كل الاحوال سنجد فرق في توقيت وصول الشعاعين الى شاشة الاستقبال. ركز كويس، المفروض النتيجة هتكون كالآتي. بقول تاني، في كل الاحوال المفروض نجد اختلاف في توقيت وصول الشعاعين الى شاشة الاستقبال لسببين. السبب الاول حركة الارض اللي جعلت الضوء بتاعنا يقطع مسافة اكبر للوصول للمرآة اللي بتتحرك مع حركة دوران الأرض. تاني نتيجة، المفروض ان احنا نجد تغير في سرعة الضوء بسبب الأثير اللي بيتحرك في اتجاه معاكس لحركة الشعاع. طب هنعرف النتيجة ازاي؟ انا اقول لك، المفروض ان الشعاعين ليهم نفس الطول الموجي، المفروض الشعاعين دول مترابطين، ومن المفترض انهم لما يرجعوا يتقابلوا هيحدث بينهم تداخل. التداخل فيه منه حاجتين، يا اما تداخل هدام يا اما تداخل بناء. وعلشان ما ادخلكش في تفاصيل التداخل، لو هم ليهم نفس السرعة ووصلوا في نفس التوقيت هيحدث تداخل بناء، يعني هنشوف على شاشة الاستقبال ضوء قوي. لو ما وصلوش في نفس الوقت هيحدث بينهم تداخل هدام وهنشوف الضوء ضعيف او يكاد يكون منعدم. ولكن النتيجة صادمة. لو تفتكروا احنا قلنا من شوية ان النتيجة في كل الاحوال من المفترض ان احنا نجد فرق في توقيت وصول الشعاعين لشاشة الاستقبال، يعني في كل الاحوال من المفترض ان احنا نشوف الضوء يكاد يكون منعدم او ضعيف جدا. وليه لازم نشوف الضوء ضعيف او يكاد يكون منعدم؟ زي ما قلنا لسببين: السبب الاول حركة الارض، السبب الثاني تغير سرعة الضوء. لكن المفاجأة انهم وجدوا الشعاعين يصلان الى شاشة الاستقبال في نفس الوقت، ودائما ما يروا ان الضوء قوي ساطع جدا. وطبعا كالعادة بما ان نتائج التجربة كانت صادمة ومش على هواهم، قالوا اكيد احنا اخطأنا في التجربة ولازم نعيدها. وبعدين كرروا التجربة مرة واثنين وثلاثة ومية للتأكد من نتيجة التجربة. لكن للأسف كل مرة يجدوا ان الشعاعين وصلوا الى شاشة الاستقبال في نفس التوقيت ونرى الضوء بتداخل بناء. كرروا التجربة دي في اوقات كتيرة من السنة في اكتر من فصل مختلف عن الاخر، وللأسف النتيجة برضو هي ما اتغيرتش. وهنا النتيجة الاولى، بما ان سرعة الضوء ثابتة، وزي ما قلنا في بداية الحلقة من سنة 1676 وهم اثبتوا ان سرعة الضوء ثابتة، فهنا معنى كده ان لان سرعة الضوء لم تتغير اذا لا يوجد اثير. النتيجة الثانية، المسافة التي يقطعها الضوء في الاتجاهين مسافة ثابتة لم تتغير، والمفروض كان الضوء يقطع مسافة اكبر بسبب حركة الارض، ولكن هذا لم يحدث في كل مرة يكرروا التجربة. وهذا إن يدل على ان سرعة الارض صفر. سلام.